أتوقع يا شباب حان الوقت إني أصور لكم المطبخ. إيه المطبخ خلاص صار مطبخ حقيقي من جد. شغلوا موسيقى حزينة. شوفوا حركات أمي جالسة مدري ايش تسوي. هذا شكل الفرن ذا. شوفوا المطبخ يطوره مرة خلاص. ونسيت طبعا ما صور لكم أهم حاجة في المطبخ. أهم حاجة الثلاجة. I've been holding back for the fear that you might change your mind. I'm ready to forgive you, but forgetting is a hard